السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. منين جانا عمي اليوم؟ يا خويا أنا جيت من المسيلة اليوم، جبت معايا السيارة هذه 406 première main، راك فاهم؟ واش من série؟ 2001. OK. ماشية 58,000. Réel compteur. Réel compteur. واش فيها في la tôle؟ ما فيها والو في la tôle. نظيفة. نظيفة. ما شاء الله. عطاوني فيها 266، ماهيش هانية. وشحال راهو طالب عمي اليوم؟ يا عمك راه طالب شوية. شحال؟ هاك شوف سيارة كيما هذه أحسن سيارة على مستوى راك فاهمها؟ هي مشكورة يعني. أكيد. سيارة باينة. كاش ما راك دايرها أنت السومة ولا على مازالت ما لحقتنيش السومة، كل لحقتني السومة لها أنا نظل القايلة هنا. قصدي بعيدة قريبة؟ شوية. في